درناه عند امام الفرع تاع المديرية تاع النقل باش يحوسوا يزيدوا لنا في التسعيره تاع النقل. رانا عندنا اذا كان ما قبلوش 3000 حتى 2500 معليش، ولكن ما تكون زيادت اصلا سما هذه ما كانش منها. يا هل ترى الاسعار تاع مصاريف النقل تزيد والحوايج الكل تزيد والمعيشه تاع، انا راني مواطن كي الناس، عندي المصاريف تاع الحافلة وعندي مصاريف شخصية. السلطات ماذا بها يعني تلتفت لينا، احنا ما حبينا نخرجوا للطريق، ما حبينا نباروا، ما حبينا نديروا مشكل، ما حبينا نديروا حتى حاجة. رانا جينا درنا وقفه هنا في قدام الفرع هنا تاع مديرية النقل، وعلى كل حال تقدروا تضربوا طله يعني حتى المسؤول اللي باش نهضروا معاه ما جاش اليوم، عمره كامل هو هنا غير اليوم اللي ما جاش، مانيش عارف علاه. وحنا الطالب نتاعنا هي التسعيره، التسعيره اللي نخدموا بها هنا في ورقله خاصة المنطقة نتاعنا 48 ولاية ما كاش التسعيره هذه. كما درك على سبيل المثال تمسين 15 كيلومتر نهزوا فيها ب 2000 فرنك موزعة على 11 arrêt.